هذه هي أكثر 5 حيوانات تبدو مرعبة أثناء التثاؤب، والمرتبة الأولى سترسل القشعريرة في جسدك. المرتبة الخامسة النمر. المرتبة الرابعة الأسد. المرتبة الثالثة الغاريال. المرتبة الثانية الثعبان. المرتبة الأولى. قبل أن أريك آخر واحد، إذا لم تكن كائنا فضائيا فاضغط على زر الإعجاب واشترك في القناة. فقط البشر الطيبون يستطيعون فعل ذلك، أما الفضائيون فلن يفعلوا. الرقم 1 الفأر.